السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة غسل داري الغاليات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عيد مبارك سعيد للجميع. كنتمنى يلقاكم فيديو ديالي بأحسن الأحوال. اليوم نقدم لكم حلوة سهلة ولكن المذاق رائع، فتبعوني حتى الأخير. راهي بمقادير بسيطة في متناول الجميع، وأكيد غادي تعجبكم وتعجب وليداتكم. فرجة ممتعة. بالنسبه للمقادير ديال هاد الحلوه كتجي ساهله بسيطه. عندي هنا العلبات ديال البسكويت هاد الاوريو ديال 6 اللي فيه 6 ديال القطع. انا هنا خديت 5 ديال العلب، وخديت واحد جوج العلب من هاد الشكل اللي فيه الشوكولا. هنا اللي متوفر انا كان غادي ندير كلشي، نفضل ندير كلشي اوريو. المهم انا عملت معاه حتى جوج ديال هادو. وعندي هنا 5 ديال الحبات ديال الجبن مربع. غادي نطحنوا هاد البسكوي مع هاد الجبن، والا احتاجيت الجبن غادي نزيد، باش ما كان غنقول لكم القدر ديال الجبن اكزاكتومون اللي غادي نستعمل فيها. وعندي هنا الشوكولا، انا اختاريت هذه شوكولا نوار، طالع فيها النسبه ديال الكاكاو فيها 72%. استعملوا اي نوع الشوكولا اللي متوفر، يعني اللي كاينه. انا غادي ندوبها صافي. اول حاجه غادي ندير دابا غادي ندوز باش نطحن هاد المكونات اللي عندي. نديروا العود صافي. غنبدا نص كميه ديال البسكوي مع هاد البسكوي اللي فيه الشوكولا، غنطحنو. ما نحاولوا ما نيلوش بزاف. صافي كيولي القوام ديالو بحال هكذا مرمل. وغندوز نطحن الكميه الاخرى. صافي هنا من بعد ما كملت الطحين ديال البسكوي كامل رديته هنا في كنطحو شويه بشويه. الا كان الكميه كثيره، الا كان نديرو غير كميه قليله نطحنو كله دقه واحده. دونك غادي نخلط هاد الجبن مع هادو. فنتاكد من القوام ديالها، شوف واش خصني نزيدها الجبن ولا لا. غادي نزيدها واحد القطعه ونشوف. دونك هنا درت 5، هذه هي السادسه. صافي هنا كنقلبوا القوام نشوف واش مازال خاصو، مازال خاصها. انا غادي نضيف لها مازال واحد جوج قطع ديال الجبن مثلث. يعني في الطوطال خدات ليا هنايا 8 ديال القطع. درت 4 مربعين، 6 مربعين وجوج مثلثين. صافي هنا من بعد ما زدت القطع الاخرين ديال الجبن، صافي غادي نحيد الحلوه. والا كانت بقات لكم بعض الاجزاء ديال البسكوي كتعجنوها غير بيديكم، سهله بسيطه. غادي ندوز نمججها بيديا ونكورها كويرات. نتوما كتشوفوا القوام ديالها، ها نتوما شفتوا. غادي ندوز نمجد داكشي اللي ما مزوجش مزيان. صافي غادي ندوز نشكلها كويرات. هانتوما بقاو ليا بعض القطع ديال الجبن، معليش ها هما واحد الكميه قليله. انا غادي ندوز نعجن كلشي، نعجنهم ونشكل كويرات. صافي انا هنا عجنتها مزيان بيديا واحد جوج دقائق، وشكلت كره باش نشوف راه تشكلات ليا. دونك خدات ليا الكميه اللي قلت لكم البسكوي و8 ديال قطعه الجبن. دونك غادي ندوز نشكلها كويرات هكذا الحجم اللي بغينا. تجي سهله في التشكيل ديالها، ها نتوما كتشكل معنا بسهوله. صافي غنشكل الكميه كلها ونتلاقاو باش نشوفوا التتمه ديال الوصفه. صافي هنا الكميه ديال البسكوي ديالي كورتها تبارك الله، كتعطي كميه لا باس بها. عندي هنا الشوكولا ذوبته. يمكن لكم تخلطوا شوكولا بلون. هنا في الاخر وليت ضفت نص علبه ديال الشوكولا نوار وواحد القطعه ديال الشوكولا بيضاء. المهم الكميه اللي غادي نخدموا فيها. صافي وغادي ندوزو باش نعملوا الكرات ديالنا. نعملوهم بالطريقه كنحاولوا نملؤوهم بالشوكولا. صافي وكنهزوها بحال هكذا، نخليوها حتى شويه تسقطر.
الطريقه. صافي كندوزو نحطوه على ورق الزبده حتى نكملوا الكميه كامله. صافي هنا فقط بغيت نتقاسم معكم الطريقه ديال التزيين ديالهم. هنا من بعد ما كنعمل ليهم الشوكولا وكنحيدهم من الشوكولا، كنعمل لهم بهذه الطريقه يتصفاو، وكنوضع عليهم واحد شويه ديال اللوز كونكاسي. انا حيت ما قلت لكمش في الاول كتبقى لكم الحريه تعملوا اللي بغيتوا. يمكن لكم توضعوا جوز الهند، كيف ما يمكن لكم توضعوا الكاوكاو كونكاسي اللي متوفر. دونك انا زينتهم بهذه الطريقه. دونك ملي كيكون باقي ما الشوكولا مازال ما تجمدش، يعني كنديرو في الحين. صافي انا غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الكميه ديالتي كامله ونطلقوا باش نوريكم الشكل النهائي. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال، يعني من بعد ما كنكمل الكميه كلها تبارك الله كتعطي كميه لا باس بها. شفتوا هانتوما، شفتوا كميه مزيانه زعما نهار العيد نستعملوها للاطفال نفرحوهم. هانتوما انا غادي نتسنى حتى هاد الشوكولات تماسك مزيان. كاين شي حبات تصفاو مزيان، وغادي نحيد لهادوك الاجزاء اللي يكونوا زايدين هكايا بشويه بالسكين. صافي وغادي ندوز نعملها في الطبق ديال التقديم. الحلوه ديالتي اللي عملت معاكم ساهله وبسيطه، كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى من الله تكون عجباتكم. كنضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو قادم، دائما مع وصفات سهله وبسيطه فرحوا بها الوليدات ونعملوها اليوم العيد. وكنقول لكم عيد مبارك سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. هنا كما شفتوا التزيين ديالها بسيط والشكل ديالها بسيط، ولكن المذاق ديالها رائع. كنتمنى من الله تعجبكم. وراه كتجي تبارك الله من الداخل يعني ما شاء الله معسله. انا غادي نفتح معكم واحد الحبه، ها نتوما كما كتشوفوا كتجي رائعه، كنظن واضح. فنتمنى من الله تجربوها، واكيد المذاق ديالها كيجي رائع. وكنقول لكم تقبل الله منا ومنكم. شكرا على المتابعه، والى فيديو قادم. وما تنسونيش من لايك وما تنسونيش من لي كومونتير بوزيتيف، وجربوها واكيد غادا تعجبكم. وشكرا لكم والى اللقاء.